بس حسام. تدرين ام اليوم سالتنا عليك، دقت خالتي، ابنها عنده وليد صغير، هذا الوليد صغير يلعب بالشارع. تعال يا ابن شسمه، ابن ام فاطمه، ابن ام فاطمه، فرد نوب ما ادري شلون قايل. قايل. هذا ابن ام فاطمة وكح وكح. تعال يا ابن ام فاطمه، اضرب شو اسمه، ضرب من هو؟ ضرب ابن خالتي. امي خابرت، رصيد ما عندها. جي خال شو اسمه، جي هذا جيراننا شرطي، ترى جيراننا شرطي. جي جيراننا الشرطي جي لبس هدومه يريد يروح للدوام. ليش مو عطلة السيارة مالته؟ كان يجون شو اسمه، جت اختي وجهالها، نسيبهم جايبهم يمنا على مود يقضون مال شو اسمه، لان يريد يروح للدوام. ليش مو ظاله اختي؟ تعالي يا اختي شيلي الزوالي مال البيت، شيلي الزوالي، مسويات غدا كبه، الكبه ما عندنا لحام. دازه ام رايحة وين؟ للسوق. ام رايحة للسوق جيب لك لحم متروم وجايبه ورق عنب تريد تسوي دولمه. تعالي ولاقيها سعاد بالسوق. سعاد تحب امي، قاعدين هي وامور منور، قاعدة هي وامي، لاقي شنو هو؟ الام لاقيه مرة البنت، الابن سعاد، الابن سعاد، ابن سعاد ما يريدها، يحب بنيه ثانية وياه بالكليه. فصايره مشاكل، صايرة مشاكل، يريد فول مشاكل صايره. تعاي هاي البنية بالكلية عرفها ابن سعاد خاينته، خاينته، شفتي؟ خاينته ولد خاينته. دقيقة، اهداء. تعرفين كوثر؟ تعرفين كوثر؟ تعرفين كوثر؟ ما اعرف، بس خليني اعرف. مو امك شو سأل عني، انت قول هالشيء. كوثر، تعرفين كوثر؟ ما اعرف كوثر، بس انت امك شو قلت عني؟ okay، امك شو قال عني؟ اهم مهم، خلي سالفة حسام، خليها كل سالفة بجنب. امك شو سالت عني؟ امك شو قال عني؟ ضعفانه ماخذه منح. اقول حسام، خلي كلش كلش خلاص عادي. امك شو قال عني؟ امك قال عنك شو اسمه؟ شو قال؟ امي قالت عليك انت بنيه يعني مؤدبة وما شاء الله عليك، بس هو شو اسمه، تعرفين شو اسمها؟ زهره؟ ما اعرف زهره، بس امك شو قالت؟ زهره، زهره، تعرفين زهره؟ لا، ما اعرف زهره، اعرف زينب. حتى انا ما اعرفها. حسام، حسام، امك شو قال عني؟ امك ما قال ان وين بيتهم؟ اسمعني، امك ما سالت عن رقم امي؟ عليش؟ ما ادري، على اساس تسلمون على بعض. عش تشطب السلام. ترى مو باي سلام اللي انت تفكر. هاي مو هسه، مو هسه، قلق. بعدين حلو. هذا من اريد اكذب عليك اعرفك على امي على مود تثقين بي. بس انا واثق فيك، حتى لو انت تكذب انا بصدق كل كلامك. شلون خجلتني. ها بس كله، ها بس ها كله بعد قبل الزواج، بعد يوم انا ها بس عشان تتزوجني، يوم انت تتزوجني خلاص انا كلامي كل شيء اقول، اقعد في البيت ولا تقعد في البيت. ها بس شوف، انا بسوي نفسي مسكينه عشان تتزوجني، يوم تتزوجني كل شيء بتغير. اقول لك شغله. ها. يا اخي الحب حلو، بس انت تخربنا بالزواج. انت تبغى حب بدون زواج؟ انت حيوان، حرام. يا ول قصدي مو حب حب، يعني اكو حب ترى، حب اخوي، حب صداقي. ما يجي حب اخوي. لا سكايب نور. مع نفسك. اكو حب ما يعني شغلي. انا وانت حب شغلي ولا حب اخوي ولا حب المستقبلي ولا اي حب. انا وانت، انا ما عندي حب لك اصلا. اخاف اقول لك غير حب وانت تقولي لي عرفنا على امك، وانا اذا اعرفك على امي اروح بيها. انا اصدقكم اقول.